حجب زغدايزي إذا سبز انتاي قبر كم زنبرة خلاتنا نفلطينا أب إرترا نولكو زغات أمو نجر وصيو نخندي نايهقدف رخص شمقلنا تحيسو كلن تنا بإرترا زغات أمو نجر مسكرنت يبو مسكرنت كهبن كله نزق على سناتكم يزحقزو زلو أب إرترا مجواي كم زلو أب إرترا تدلي تباهيلكا خم تحقق بزحات سباق أدمين دحريون نص زفلطمن زي فلطمن كم زحققو اتسخاتكم تبلوه أبت دنبهم كوينو كابت دنبهم وصي إلوه حجي تاخات قبرو حدا قال سنزي كتحقفوه لكم الأمين محمد سعيد ناي هقدف بعل سلطان مش أب نيروبي تسفوني معشون كالوت زمناي إرترا ما حضرت زنبورو إرتراويان مسدرج زنبورو مسمصو ناي سلام سمع عبد شنج عتميتن تسعة مالتي منقص هاي لماريام نبينهم قدفوهم توم إرتراويان نحد حدهم يزاربوا تباهيلهم مس شعبي حلفت تزاريهم أبا خلو توم ناي شعبي عيري واصل زنبورو تابتري خمسة خالد حونا زبلا منقو حزوان سل زنبورو أمزيات بالسل زنبرت تودي بوم الشعبية مالتي توم حلفت كلهم قلنا الأمين محمد سعيد أبا استزاربهم بتعمل حق أنيا زربان يرا تايلوهم سقع حجي مصدرقو خنكم زقبركم بدلات صباح بحق خد حتتكم كاب حجي ندحرقن ودب هزواو جنبار حلافنتكو زلكم يويلوهم This is very important نتاريخ أقاطامي إساس دبساي سقع تمالي مسرعات قرف كوين زقبرو صباح أبتحتات النت تحتت اللاي كابتا أواج زوج على أوان جميروجن ناي علامة بس أيكمي كتحقفوا مالكم مخنيات السقم تقوانيهم السرعة تقوانيوا أمانجو قريرو زترف زيجا خلوا الناي بقولون إذي حدا خافتنا هي تصنع استراتيجي ناي ودبا استراتيجي إلكم أكل كتكونا لك أكابي تسعواري كإلا مخان نقالسي نقعزنا يحصروا سلزخنا إذا تحسبوا لقد كل لكم نفس وقفكم مالتي زم أنا بزح جزء ما راحتي قال ملا لواتا تايرني أنا نتحفى شيء بزح جزء كنك أحلو زبلوما نزيع إلى بزيع عدسو كلهم زتفلوا بزتفل عليه مخنيات يوحدوا يوزحوا قباهم تفليهم زلوا دقاقيمكم حنسا زي كونه دقاقيمكم نقوه فتشوهم كحكوحوهم كم تمسحف زبلو زتخاكو حمعصو حنت معلتك غفتي ثانك يو هاجر سب نايتا تولد الله بيت راي كونن سب نايتا سم ذهبتو سدرا بيت رايون يكونن نسو كابتا كولت كلو زرعتو بيت ازيا تعبي كالي بيت اللاتو نسادما هاجريا نسو كابتوم بغندي كنكنن بغندي فقرن زعبيو ولدون أحواتون أزيوم زوجحو كالوت ولدن أحواتن أحاتن كا ألوو نساتهم دما دك هاجريوم حدا نحق سب قد مغلو نتي فتاريون مدحانيون مالت نأملاح كفكري قبو كتسيلو نسدرابيتو كفكري قبو كتسيلو دما نهاجرو كفكر يقبو اتبز من قدزي تربيلو زخيت سب امو هاجري افكر يدما زبل غوغيو حدا ابون اديون حاون حبتون بعلتبيتون دقون زي فكر سب كما بيلو ود هاجرو كفكر يخل حدا فرحات املاخ زي بلو سبكه كما بيلو فغري حزبون كبرت منغستون كلو يخل فغري تفطرويو جناغ فغري تمهرت دماي تفطروي سلامنتاي عف كي ترفه بيتا تفكر وخاريا كي ترفتون قدقوادا تفكريا فغري تمهرت دماي سلامنتاي اتبتي أبلا علي تملكتو زلو من قدي جيرو إنا هده بتمثالل اتجيرو كا إنا ديبه أفغر هاجرو زبط حسب من انتتي زفكرو هزبون من انتتا زفكرا هاجرون زلو خلو مزدلس أرى هيوتون كي ترفت أحلفو يهب هاجر مالت انباتات ولاقولات وحايز كلايات الدراشات حولت تات هيكونن
ሃገር ማለትስ ሰባት እዮም እቶም ኣብታ መሬት ኣቦታትካን መሬትካን ዝነብሩ ሕብርኻ ዝሕብሮም ልሳንካ ድማ ዝልሳኖም ሰባት ንሳቶም እዮም ሃገርካ ንኣታቶም ዘይተፍቅሮም እንተደኣ ኮይንካ ሃገርካ ዘይተፍቅር ሰብ ምዃንካ ኣጸቢቕካ ትረዳእ እንተ እንደልሃቅካ እንተፈከርካ ብጉማድ እንተ ተሰላላዕካ ኣብ ህዝቢ ሽብን ጉብን እንተ እተኻ ፍቕሪ ሃገር ዝመስሎም ብዙሓት ኣብ ምልእቲ ዓለም ኣለዉ እዚ ግና ፋሺዝም ወይ እምበር ፍቕሪ ሃገር ኣይኮነን ፍቕሪ ሃገር እቲ ቀዳማይ መሰረቱ ፈሪሃ እግዚአብሔር እዩ እቲ ካልኣይ መሰረቱ ድማ ፍቕሪ ስድራ ቤትን ፍቕሪ ብጻይን እዩ እቲ በዚ መንገዲ እዚ ሃገሩ ዘፍቅር ሰብ ወይ ከዓ ወገን ምንም እኳ ካብ ኩሉ ዝወሓደን ዝደኸመን ወገን እንተኾነ እቲ ካብ ኩሉ ዝበርትዐ ኣብ መወዳእታ ከዓ እቲ ዘሰንፍ ንሱ እዩ ስለምንታይ ሃልሃል እትብል ፍቕሪ ህዝቡን ፍቕሪ ሃገሩን ኣላቶ እምበኣርስከ ኣብቲ እትገብሮ ኩሉ ዓወት ክትረክብ እትደሊ እንተደኣ ኮይንካስ ህዝብኻ ኣፍቅር ንፍቕሪ ሓደ እኳ ከሰንፋ ዝኽእል የልቦን ፍቕሪ ከቶ ኣይትሕለልን ኣይትታለልን